ما معذورين وما فاهم شبيكم، جرحتوني وانا بكلامي كنت داويكم. ما معذورين وما فاهم شبيكم، جرحتوني وانا بكلامي كنت داويكم. اريد انسى كنت شجرة ومظلل حواليكم، والحزما معذورين اولكم مثل تاليكم. وقعت قمت وحدي وانا الكنت مثل العكازة بين ايديكم. كنتوا حلم وبنومي اتمنى احلم بيكم، وتحققت امنياتي وحلمت بيكم، وشفت اولكم مثل تاليكم. وما اريد احقد عليكم، لكن هذا الحال المبين عليكم. وما اريد بعد بكلامي احقد عليكم، لكن هذا الحال المبين عليكم.